أذان أذان تبنت الرسالة وبشرى وعز بشرى في مولد الله الله يا في مولد الزهر اي من وادي مكة هالخبر وافانه طير المودة غرد بألحانه للهادي طه فتحت ريحانه للهادي طه فتحت اي اي وحي الجلالة نازل يحيينا بنت الرسالة صلى ربها علينا الله فطمها وفاطمة مسمينا الله فطمها فاطمة اي وصلي وسل على الحبيب محمد على الحبيب محمد اي والله على روح الكمال والحق في تجسد اي والله هذا وحي السماء لك البشرى يا أحمد أسجد للباري وانحار فاطم معناها الكوثر أسجد للباري وانحار فاطم معناها الكوثر والحبزها عطرف وين في مولدك والحب زاها عطرة أذن وحي الجلالة أذن وحي الجلالة شعت بنت الرسالة شعت بنت الرسالة أذن وحي الجلالة شعت شعت بنت بشرى وأعز بشرى بشرى وأعز بشرى ما ولدت شدي خلكم را في مولده هي انسية لكن بالاصل حورية ومن القداسة كونت قدسية الله جعلها راضية ومرضية الله جعلها هي هي بعلم اصطفاها خصها راعي لمنا هذه البتولة وكل شي بيها تغنى بالرحمة سادت كل نساء الجنة بالرحمة سادت كل نساء وصلي وصلي على الحبيب محمد بيبي محمد اي والله نور بالعرش كانت بها الظلام تبدد جاءتها سيدات وكل غصن تورد مريم عاشت سعادة حضرت حين الولادة مريم عاشت سعادة حضرت حين الولادة آية حفظ تقرأ في مولد شنهو في مولد اي آية حفظ تقرأ أذان أذان وحي الجلالة شاحت بنت الرس أعطوني عصاية أذان بشرى وعز بشرى في مولدك بشرى وعز إيه في مولده إلى الشاعر الأديب الأستاذ عباس فرحان
كم آية نزلت في الذكر نقراها وحي الجلالة هابط بمعناها وجه الله رادت تعطي كل من جاها وجه الله رادت تعطي كل من جاها هي سر المصاحف فاطمة تأويله طاغة بكساءة لها خطط بجيلة لولاها غاب المصحف وترتيلة لولاها غاب المصحف وصلي وصل على الحبيب محمد حبيبي يلا قولها بصوت أعلى بعد وصل على الحبيب محمد حبيبي يا الله سقى هذا المعالي كأسا طامورا مؤيد وأدى أجر طه من للبتول تودد باهل ربها باسمها يشهد كل شي لعلمها والحق بزغف اجرى في مولد والحق بزغف اجرى رأت ذن وحي الجلال شعت شعت والله مو صوتكم عالم في موجود لكن صوت تحت صاير سمعوني عاد يلا علشان الزهرة إذا تحب الزهرة يلا يلا كلكم صوت أدن وحي شعاع شوفوا إيش حلاوتكم أدن وحي شعاع بشرى وعز بشرى في مولد اي زهراء ربها للأنام خرجنا منها جاء اصبح للعلا من نجنا من عرش قرر والعلي زوجها من عرش قرر والعلي هي وحي الجلاله يحمل اجمل بشرى يا طه زوج واعطي للحر حره لولا علي ما من كفول الزهرة لولا علي ما هي زهراء ربها للأنام خرجنا من هاج أصبح للعلا من نجنا من عرش قرر والعلي زوجها من عرش قرر هي وحي الجلالة يحمل أجمل بشرى يا طه زوج واعطي للحر حرة لولا علي ما من كفول الزهرة وصلي وصلي على الحبيب محمد حبيبي اي والله الحور في الجنان حفلة الزفاف تشهد اي علي والبتول نور العلا الموحد مصدر للاستقامة منهم تزهي الإمامة ربنا كتب نصرة في مولد ربنا كتب نصرة رأت وحي الجلالة شاحت بنت الرس الذات الله الله انا بسكت وبشوف شنو انتو تقولون مولد الزهرة
يوم القيامة للحشر وياها وحي الجلالة نسمع ناداها. هذه البرايا شفعية بالطاها، هذه البرايا شفعية بالطاها، للجنة تأمر ندخل برايتها، وهناك يبين سر قدس عصمتها، بنت الرسالة تشفع لشيعتها، بنت الرسالة اي وصلي على الحبيب. اي والله في الحشر لو اتينا مع البتول سنسعد. اي والله على الحوض علي يسقينا ونخلت. اي والله اي والله يا ربي صلي صلي وسلم على محمد وعلي محمد. يا ربي صلي صلي وسلم على محمد وعلي محمد. اي والله اي والله اي والله